السلام عليكم متابعينا وصباح الخير عليكم. كنتمنى انكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كيف ما كتشوفوا اليوم فيديو جديد، شقه جديدة للبيع. نبغيكم كاملين تبقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا جميع المعلومات على هاد البارطمه هادي. قبل ما نبداو كيف ما العادة الفيديو ديال اليوم، نبغي دائما نذكركم بالعرض المجاني ديالنا. اللي عنده اي شقه باغي يبيعها او لا باغي يتنازل عليها يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. راه كندير اعلانات مجانية وبلا حتى ريال، يكفي فقط انكم تواصلوا معنا عبر الواتساب، تصيفطوا لينا الفيديو ديال البارتما اللي باغيين تنازلوا عليها ولا تبيعوها، تصوروها بالعرض، اي تصوير يكون افقي ماشي عمودي. تصيفطوا لينا جميع المعلومات عليها بما فيهم البلاصة فين جات، étage او الطابق، المساحة شحال، والثمن ديال البيع، واش قابل للتفاوض ولا لا. وما تنساوش تصيفطوا لنا حتى نمره التليفون اللي غادي نحطو لكم في الفيديو باش يتواصلوا معكم الناس اللي باغيين يشريو هاد الشقة. وكيف ما قلت لكم سابقا هذا الاشهار هذا كيكون مجاني وبلا حتى ريال، يكفي فقط انكم تدعمونا باشتراكاتكم للقناة او تضغطوا على الزر الاحمر اللي تحت من الفيديو، كذلك les likes ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة وحتى هما يستافدوا من العرض المجاني ديالنا. دائما بتشجيعاتكم لينا كتحفزونا اننا دائما نقلبوا لكم على الجديد وعلى الاحسن. كذلك كنشوفوا المتطلبات ديالكم في التعاليق وكنحاولوا اننا نبحثوا عليها ونجيبوا الشقة ديال الاحلام ديالكم. على بركة الله نبداو الفيديو ديال اليوم. هنا كيف ما كتشوفوا راه حيدت نمره التليفون ديالي وحطيت نمره التليفون ديال السيدة اللي باغا تبيع الشقة ديالها، هي هذه 06 00 23 00 20. هنايا كنبداو بباب اولا بالدخله ديال الباب. هاد الشقة هادي جات في الطابق الثاني. الشقة هادي راها شوكه كطل على جوج واجهات، جات في حي اناسي مقابله مع الترام. كل étage فيه 4 ديال الشقق. كيف ما قلت لكم حي اناسي الطابق الثاني، شوكه كطل على جوج واجهات مقابله مع الترام. الشقة هذه مصلوحه، هانتوما كتشوفوا. هنايا الصالون جا على طولته، بالنسبة اللي عجبته الدار اولا باغي ياخذ معلومات اكثر عليها يتواصل مع هاد السيدة في هذا الرقم هذا 06 00 23 00 20. هنايا غادي نوريكم حتى ترام، يعني بلاصة ديال الشارع. بالنسبة للشقه المساحة ديالها 45 متر، فيها صالون وبيت، تواليت اعزكم الله، كوزينه ومرح طويل. هنا هذه البلاصة فين ساكنين. مزيان انكم تصوروا لي على برا. بالنسبة للناس اللي كيصيفطوا ليا في الواتساب اللي باغيين يبيعوا الشقق ديالهم، صوروا على برا على الاقل غير من الشرجم، حيت الناس كتبغي تعرف فين غادي تسكن، كتبغي تاخذ فكرة على الدرب اولا البلاصة فين جات هاد l'appartement هادي. هنايا كاين البيت الصغير، كيف ما قلت لكم الشقة فيها غير بيت وصالون، من المساحة ديالها كتبان كبيرة، فيها 45 متر. الطابق الثاني جات شوكيه كطل على جوج ديال الجوية. بالنسبة للثمن 25 مليون قابله للتفاوض. هنايا كاينه واحد الطاجيره الفوق الباب. نبغي ضروري نعرف الراي ديالكم في التعليق، الراي ديالكم راه كيهمنا طبعا وكنستافدوا منه عن طريق المعلومات اللي كتعطيونا. شكرا الناس بزاف اللي كيفيدونا بالتعاليق ديالهم. هنايا الشرجم ديال البيت، هانتوما كتشوفوا هذاك هو الشارع، كاين فيه الترام كيدوز منه الترام. الشقة جات في اناسي كيف ما قلت لكم. كنعاود معكم معلومات حيت بزاف كيسولوني في التعاليق، اختي بشحال الثمن، اختي بشحال اين étage، المساحة، كلشي راه مذكور في الفيديو. سمعوا مزيان الفيديو، كلشي راه مذكور. حي اناسي، الطابق الثاني، مساحة 45 متر، الشقة شوكيه كطول على جوج ديال الجوايه، ثمن 25 مليون قابل للتفاوض. هنايا كاينه الكوزينة، بلاصة ديال البلاكارات، نتمنى الفيديو ديال اليوم نكون فدتكم، وما تنساوش تدعمونا باشتراكاتكم للقناة او لا تضغطوا على الزر الاحمر اللي تحت من الفيديو، كذلك les likes ديالكم، تخليو ليا شي تعليق زوين بحالكم. شكرا الناس اللي كتدعم قناة عالم ايمان وسارة، كنشكركم بزاف على تحفيزاتكم لينا، حيت دائما انها كتدعمنا اننا نجيب لكم الجديد والاحسن، وكيف ما قلت لكم شقه الاحلام ديالكم. اعطيوني الراي ديالكم على هاد الشقة هادي. هنا دخلت الباب ديال الكوزينة، ملاصق حداها douche toilette اعزكم الله. كيف ما قلت لكم للاستفسار او اللي باغي يشوف هاد الشقة او اللي باغي معلومات اكثر عليها يتواصل مع مولاتها في هذا الرقم هذا 06 00 23 00 20. هنايا غندخلوا للدوش. كاين واحد لافابو هنايا ومن هنا كاين طواليت. toilette و douche. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد على قناتنا وقناتكم عالم ايمان وسارة.